بكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في القناه ديالنا. اليوم جبنا لكم واحد الوصفه فعاله ضد الزكام والسعال، ووصفه طبيعيه وكتقوي المناعه. كناخذوا كميه ديال الشريحه، كنعمروا القلب ديالها، كنفتحوها ونعمروا القلب ديالها بالثومه، كنديروها تبخر حتى كتبخر مزيان. من بعد كنطحنوها، ملي كتبرد شويه كنطحنوها وكنديروها مع زيت العود وكنديروها في المقله، كنشحروها شي شويه على ما كتتفاعل، وكنحتفظوا بها في واحد القنينه تاع الزجاج. وكنوليو كناخذوها 3 المرات في النهار ملي كيكون فينا السعال، وبعض المرات حتى فاش كتحس غير بشويه العياء والبرد وداكشي كتاخذها، راها كتعاون على تقويه المناعه وكتحارب اي ميكروب، اي جرثومه كتكون تاع البرد كتحاربها. ونتمنى ان الجميع يعني يجربها ويرد عليا في لي كومونتير. شكرا، مع السلامه.